النهاردة هنشوف مع بعض مجموعة من أغرب اللحظات اللي تم تصويرها قبل وقوع الكارثة بثواني معدودة، من مواقف صعب تتصدق لا إله إلا الله للحظات الكاميرات قدرت تصورها في الوقت المناسب. أنا محمود المغربي، ما تنساش دعمك للفيديو بلايك والاشتراك في القناة. صلى على الحبيب ويلا بينا نبدأ الفيديو. الإعصار اللي قدامكم ده مختلف تماما عن أي إعصار شفته قبل كده، لأنه كان نادر جدا. شوفوا هنا قد إيه كان قوي، لدرجة إن قدر يخلع الأشجار من الأرض بكل سهولة. الله أكبر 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 الله أكبر. والإعصار ده حصل فعلا في دولة أندونيسيا، وكان من المشاهد اللي فعلا عمرها ما تتنسي. اللحظة اللي هينهار فيها الجسر اللي ظاهر قدامنا بتوضح قد ايه الأخطاء المعمارية والهندسية ممكن تتسبب في كوارث كبيرة في المستقبل. طبعا المنظر اللي قدامكم ده واضح انهم بيشدوا حاجة، وبالفعل هم كانوا بيحاولوا يطلعوا العربية دي، بس يا ريتهم ما عملوا كده. تخيلوا معايا المسافة اللي العربية دي طلعت منها قد ايه، واستنوا تشوفوا اللي هيحصل فيها تاني. ده صاحب العربية ربنا يكون في عونه بصراحة بعد اللي حصل ده. المفروض ان الونش ده كان بينزل لوحة الاعلانات دي بكل هدوء، لكن من الواضح ان كل الحسابات هنا طلعت غلط. أو الموقف اللي هتشوفوه دلوقتي ده فعلا ينطبق عليه المثل اللي بيقول جاي كحالها راح عماها خالص. الصيادين اللي كانوا موجودين هنا كانوا فعلا محظوظين جدا، لأن في خلال ثواني ومن غير أي إنذار حصل فيضان مفاجئ. بس الحمد لله المكان كان فاضي وقتها ومفيش حد اتصاب بأي أذى. الإعصار اللي ظاهر في المشهد ده أنا متأكد إنك عمرك ما شفت حاجة بالمنظر ده قبل كده. تخيلوا إن قوته وصلت لدرجة إن شال الأشجار من مكانها وبكل سهولة. اللي هيحصل هنا دلوقتي يثبت إن الطبيعة ممكن تتغير في أي لحظة، وده فعلا اللي حصل مع الناس اللي موجودين هنا. كل حاجة كانت طبيعية وفجأة الموقف اتغير تماما. العامل اللي كان بيهدم في المبنى ده حصل منه غلطة بسيطة، لكن لحسن الحظ عدت بسلام ومحدش اتصاب بأي أذى. بصراحة كنت أتمنى هنا إن العربية دي تفضل زي ما هي، وده بسبب اللي هيحصل لها دلوقتي. في اللحظة دي بالذات لازم تكون عارف إن الرطوبة ممكن تسبب مفاجآت غير متوقعة في المعدن المنصهر، واللي هتشوفوه دلوقتي أكبر دليل على كده. الموقف ده لو ركزتوا فيه شوية هتلاحظوا إن في غلطة كبيرة جدا في طريقة رفع المعدة، وده بسبب إنهم عملوا ضغط زيادة على الشريط اللي قدام، وده طبعا كان سبب رئيسي في الخلل الكبير اللي هتشوفوه دلوقتي، واللي خلى المهمة تفشل بالشكل ده. في اللحظة اللي كانت الشاحنة بتفرغ فيها الحمولة حصل تلامس مع سلك كهرباء ضغط عالي،
وده خلى الكهرباء تسخن الهواء جوه الإطار بشكل مفاجئ، بس الحمد لله محدش اتصاب بأي أذى. دولة نيبال في الهند دايما معرضة للزلازل بشكل كبير، واللي حصل هنا دليل على كده. شوفوا تصرف الناس لحظة الزلزال، كلهم بدأوا يتحركوا بعيد عن المباني وفي نص الطريق، وده فعلا كان أنسب تصرف في الوقت ده علشان يحافظوا على نفسهم. المنظر اللي زي ده أكيد هيفضل في ذاكرة الناس طول العمر. شوفوا قوة الفيضان هنا، الشوارع اتحولت لأنهار والعربيات بقت بتعوم كأنها مراكب، وأكيد اللي عاش اللحظة دي مستحيل ينساها. سبحان الله، المشهد ده فعلا كان غريب جدا. شوفوا الأغنام اتصرفت ازاي أول ما حسوا إن في إعصار جاي على المكان اللي هم فيه. ورغم اللي حصل تصرفهم كان ذكي جدا، وقدر إنهم يحافظوا على نفسهم. ازاي قلب الحجم والضخامة دي تتحرك قريب من حفرة بالشكل ده؟ الحفرة هنا واضح انها ما استحملتش وزن الآلة دي كلها للأسف. كلنا عارفين ان الفيضانات في الهند حاجة معتادة، لكن اللي بيحصل دلوقتي مختلف تماما. الفيضان ده حصل في سلطنة عمان وغمر الطريق هنا بشكل كامل، لدرجة ان وقف حركة المرور تماما. ده مشهد فعلا نادر وغريب ان يحصل في دولة عربية. العمال دول وقت ما كانوا بينزلوا سلسلة السفينة في البحر علشان تثبت، ما كانش حد عنده فكرة عن العمق الكبير اللي تحت، وده تسبب ان السلسلة نزلت بسرعة رهيبة وخرجت عن السيطرة تماما. لكن لحسن الحظ محدش اتصاب بأي أذى وقتها. الموقف اللي هتشوفوه دلوقتي بصراحة مشهد غريب جدا، بس من اللي باين قدامنا شكل الغلط كله كان من سواق العربية وهو بيرجع بظهره. شوفوا بنفسكم الموقف كان عامل ازاي. الإهمال في الشغل ممكن يكلفك كتير جدا، وده اللي هتشوفوه بنفسكم دلوقتي في اللي هيحصل بسبب الغلطة دي. الموقف ده بيخلينا ناخد بالنا دايما ونفكر في أي خطوة قبل ما نعملها. الانهيارات الجليدية مستحيل إن أي حد يقدر يقف قصادها، وفي روسيا المشهد ده يعتبر طبيعي وعادي عندهم. الجليد غطى العربيات اللي كانت واقفة كلها، وكمان قفل الطريق تماما، والحمد لله إن ما كانش في حد موجود وقتها. بسبب قوة الفيضان الطريق اللي كان شايل الجسر بدأ ينهار بسهولة، واللي بيحصل قدامنا ده مفيش حاجة تقدر توقفه، والمشهد ده بيأكد قد ايه الطبيعة قوية. دي لحظة من أغرب اللحظات فعلا. رغم إن الأشجار اللي قدامنا شكلها قوي وصلب، لكن الرياح كانت قوية جدا لدرجة إنها شالت الأشجار دي من على وش الأرض بكل سهولة، وما سابتش وراها أي حاجة. الموقف ده يثبت لك إن مفيش أقوى من الطبيعة بعد قدرة ربنا سبحانه وتعالى. الفيضان هنا كان قوي جدا لدرجة إن خلص على نص الطريق وسحب البيت اللي كان موجود كأنه ولا حاجة. شدة الرياح هنا وصلت لدرجة إنها كانت هتقلب العربية من على الكوبري، ومن حسن الحظ إن العمود ده كان موجود في المكان ده بالصدفة، واللي أنقذ الموقف في آخر لحظة. لكن قوة الرياح هنا كانت صعبة جدا. الشيء اللي قدامنا ده وزنه حوالي 200 طن، والموقف ده بيوضح لك إن حتى لو الكابلات شكلها ماسك كويس، ده مش معناه إنك تديها الأمان في الوقت ده. مجرد رياح بسيطة زي اللي شايفينها دي ممكن في لحظة تتحول لعاصفة كبيرة جدا. بس الحمد لله من الواضح ان الموضوع هنا عدى على خير. في ثواني معدودة بس الأمواج ضربت شاطئ دربان في جنوب أفريقيا بشكل مفاجئ،
وكان ممكن الموقف هنا يتحول لكارثة، لكن من حسن الحظ الناس اتحركت بسرعة ومفيش حد اتصاب بأي أذى. اللي قدامنا ده يعتبر توثيق نادر للحظة مميزة عند ناس كتير. المشهد الجليدي ده دايما بيكون مبهر وجميل جدا، وده فعلا من اللقطات القليلة اللي الكاميرات قدرت تسجلها بالشكل ده. تخيل ان الامطار توصل لدرجة انها تغرق مبنى بالكامل بالشكل اللي شايفينه قدامكم، واللي هتشوفوه ورا الباب دلوقتي هيأكد لكم على الكلام ده. من شدة الإعصار اللي باين قدامكم اتكونت دوامة ضخمة شكلها كان كبير جدا. شوفوا المنظر عامل ازاي، تحس من شكلها ان ممكن تبلع اي حاجة في طريقها من غير ما تقف. السبب اللي حصل قدامكم ده ان الرافعة دي كانت بتحاول ترفع حمولة كان وزنها حوالي 5000 طن. انتوا متخيلين الوزن كان قد ايه؟ لكن بسبب الوزن الزيادة الخطاف اللي قدام اتكسر، وللأسف المهمة فشلت تماما. في بعض الأوقات ممكن يحصل عطل بسيط في الآلات، وبسبب العطل ده ممكن يعمل لخبطة كبيرة زي ما انتوا شايفين كده. خط الإنتاج هنا خرج عن السيطرة بتاعته فجأة، ولحسن الحظ ما كانش في حد قريب منه. بسبب خطأ بسيط في الحسابات، لحظة ما الحفار بدأ يهدم المبنى وقع في اتجاه مختلف غير المتوقع تماما، وده خلى الموقف يعدي بشكل مختلف. وقت ما كانوا هيضيفوا الخردة للفرن حصلت غلطة بسيطة جدا، لكن النتيجة كانت غير متوقعة. كل ده بسبب ان في نسبة رطوبة، واللي تسببت هنا في تفاعل غريب جدا. Oh my god. Holy تخيل معايا كده وزن المعدة الضخمة دي كلها لو الحسابات ما كانتش مظبوطة تماما، وده اللي حصل هنا بالظبط. للأسف بسبب الوزن الزيادة والضغط الكبير اللي اتنقل كله على الكابلات، ساعتها ما قدرتش تستحمل الوزن التقيل ده كله. تخيلوا معايا كده العربيتين الصغيرين دول هما اللي بيشدوا الطيارة الضخمة دي. واضح ان اللي فكر في الفكرة دي ما عملش حساب حاجات كتير جدا، علشان كده الموضوع خرج عن السيطرة، لكن الحمد لله الموضوع عدى بسلام. اللي بيحصل قدامكم ده لحظة انهيار جليدي ضخم حصل وقت مرور مجموعة من الأشخاص على الطريق، لكن من حسن الحظ ان الطريق كان مغطى علشان الظروف اللي زي دي. بسبب تكدس المية بشكل كبير السد هنا ما قدرش يستحمل وانهار في ثواني، كأن ما كانش موجود من الأساس. المشهد فعلا بيبان قد ايه التفكير الغلط ممكن يسبب مشاكل كبيرة. بسبب الأمطار الشديدة حصل انهيار كامل للمبنى اللي ظهر قدامكم. تخيلوا حجم الكارثة اللي حصلت بسبب كمية الأمطار دي، لكن من حسن الحظ مفيش أي حد اتصاب أو اتأذى في اللي حصل هنا. الإعصار اللي قدامكم ده شكل غير أي حاجة ممكن تكون شفتها قبل كده. ضخامته هنا كبيرة جدا، ومنظره هنا يخليك تحس بعظمة الله وقوة الطبيعة. كاميرات المراقبة صورت في الوقت المناسب لحظة حدوث إعصار ضرب مدرسة بالكامل بالشكل اللي شايفينه قدامكم. ومن حسن الحظ ان وقت ما الإعصار ده حصل ما كانش في حد موجود في المكان. الأشجار دايما ليها دور مهم جدا في منع الانهيارات الأرضية، لأن الجذور بتاعتها بتساعد في تثبيت التربة، لكن اللي حصل هنا
بيبين ان الموضوع خرج عن السيطرة تماما، ومفيش حاجة قدرت توقف الانهيار ده. في دولة الصين وبالتحديد في تايوان، الكاميرات قدرت توثق لحظة زلزال حصل بشكل مفاجئ، ومن شدته تحس كأنك راكب مرجحة. الهزة كانت قوية والمشهد فعلا استثنائي. تخيل هنا حجم المبنى الضخم ده وهو بيتهز كأنه مبني من الكرتون. No corran, no corran, no corran. Se pueden caer. واللي حصل ده كان بسبب زلزال ضرب دولة المكسيك، والمشهد ده فعلا بيوضح قد ايه الزلزال كان شديد جدا. في الدول اللي دايما متعودين على الزلازل، اول ما بيحصل زلزال زي اللي انتوا شايفينه ده، الناس على طول بتبدأ تخرج من اي مكان موجودين فيه. واللي حصل دلوقتي بيبين قد ايه هم واخدين خبرة وتعاملهم كان سريع وواعي. شوفوا الكاميرات وهي بتسجل اللحظة دي، الارض اتشققت كأنها ازاز. الزلزال حصل فجأة ومن غير اي انذار. فعلا الزلزال بيقدر يغير شكل المكان بالكامل في لحظة واحدة. مجموعة من العمال هنا كانوا بيحاولوا ينزلوا حمولة من على قطر البضايع بأكتر من كلارك، بس واضح ان الفكرة دي ما كانتش محسوبة صح خالص. العامل ده هو بيفرغ عربية الزبالة، واضح هنا ان مش هيشوف العربية دي تاني، ومن كتر اللي حصل قدامه ما بقاش عارف يتحرك من مكانه. المفروض ان الآلة دي كانت راحة علشان تنقذ الآلة اللي جاية وراها، لكن من الواضح جدا ان دلوقتي هي اللي محتاجة حد ينقذها. الموقف اتقلب هنا 180 درجة. في اللحظة اللي كانوا بينقلوا فيها أجزاء توربينات الرياح علشان يجمعوها، للأسف الطريق ما كانش مساعدهم خالص. ورغم كل المحاولات، لكن للأسف النهاية ما كانتش زي ما هم عايزين. الزلازل دايما بتيجي من غير أي إنذار، والشخص ده أول ما حس بيها خد القرار الصح وخرج على طول من البيت. في مدينة طوكيو في اليابان، وفي لحظة ما كانت الناس دي في مؤتمر، حصل زلزال مفاجئ. واللي ناس كتير ما يعرفوش ان في اليابان او حتى الصين بسبب تكرار الزلازل بيتم تصميم المباني بشكل خاص علشان تتحمل الهزات اللي زي دي، وده بسبب ان كتر الزلازل بقت جزء من حياتهم اليومية. ركزوا في اللي حصل هنا، الفيضان وصل لنص الشباك، وده لوحده يورينا قد ايه حجمه كبير. لكن شوفوا اللي هيحصل دلوقتي. في لحظة واحدة المكان كله اتغمر بالمية وكل حاجة اتقلبت في ثواني، لكن الحمد لله ان ما كانش في حد موجود في الوقت ده. بسبب كسر بسيط في شبكة المية اللي تحت النجيلة، حصل تجمع كبير للمية بالشكل اللي شايفينه قدامكم، والحل الوحيد ان يتم تصفيتها بالطريقة دي. مجموعة العمال دول عملوا غلطة كبيرة وهم بيعدلوا العربية دي، وده بسبب ان وزن العربية الونش ما قدرش يستحمله، والنتيجة زي ما هتشوفوا دلوقتي. لكن لحسن الحظ الموضوع عدى بسلام ومفيش حد اتصاب بأي أذى. بسبب التوجيه الغلط السفينة الضخمة دي دخلت في رصيف بشكل مباشر، وزي ما انتوا شايفين الرصيف فعلا قدر يتحمل الصدمة الكبيرة دي، ولحسن الحظ الموقف عدى على خير. العمال دول بالفعل كانوا محظوظين جدا. في لحظة واحدة وبسبب غلطة بسيطة الآلة اتحركت بشكل مفاجئ، لكن الحمد لله الكل خرج من الموقف ده سليم ومحدش اتصاب بأي أذى. في الوقت اللي كانوا بيركبوا فيه الطيارة اللي قدامكم، واضح هنا ان ما كانش فيه تفكير وحسابات صح في اللحظة دي. اظن الطيارة دي اخر مرة هتنزل فيها. المشهد ده متصور في كوريا الجنوبية. تخيلوا ان القبطان في اللحظة دي تقريبا كان في عالم تاني خالص وما خدش باله ان في كوبري قدامه، رغم محاولات تنبيهه اللي كانت بتحصل من الناس.
لكن الحمد لله الموقف عدى بسلام ومحدش اتصاب بأي أذى. وللأسف وصلنا لنهاية الفيديو، لكن الأوقات اللي دايما بقضيها معاكم بتكون من أحلى وأجمل الأوقات، وساعتها بكون مبسوط جدا. ويا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة وتشوف بقى الفيديوهات على القناة. أشوفكم بخير، سلام عليكم. المشهد اللي هتشوفوه دلوقتي هيوريكوا قد ايه الأمطار لو زادت عن حدها ممكن تسبب فيضانات وفي وقت قصير جدا. في ولاية هاواي الأمريكية سنة 2018 البركان ده انفجر بشكل مفاجئ، والوضع خرج عن السيطرة تماما، لدرجة انهم اضطروا يخلوا اكتر من 1700 شخص من السكان اللي كانوا عايشين في المنطقة. واللي حصل وقتها كان فعلا كارثة طبيعية بكل المقاييس. الانهيارات الصخرية ممكن تحصل في اي لحظة، وده بالظبط اللي حصل هنا. وللأسف وصلنا لنهاية الفيديو، لكن الأوقات اللي دايما بقضيها معاكم بتكون من أحلى وأجمل الأوقات، وساعتها بكون مبسوط جدا. ويا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة وتشوف بقى الفيديوهات على القناة. أشوفكم بخير، سلام عليكم.